محمد وعلى اله وصحبه وسلم. فيديو جديد معاكم حبايبي. النهارده بقى حبه باميه كده عندنا في التلاجة مخزنينهم في الفريزر، قلت اطلعهم ونعملهم سوا مع بعض. كيس باميه نص كيلو حسب ما انتي بقى بتجففيه، او من بره تجيبيه مجفف جاهز. طبعا عشان الباميه مش موجوده في السوق دلوقتي. معانا طماطم عصرينها مصفيينها، معانا بصلايه نقول كبيره كده مقطعينها مكعبات صغيره، ومعانا كمان فصين توم زي ما انتوا شايفين كده حبايبي. طبعا الباميه بتتعمل بفراخ بلحمه تتاكل ساده، علشان خاطر اخواتنا الحبايبنا المسيحيين اللي صايمين ممكن يعملوها كده من غير لا لحمه ولا فراخ، وهتبقى احلى وصفه ليهم واحلى باميه. احنا بقى طبعا عاملين جنبها فراخ زي ما انتوا شايفين كده. انا لسه ما سلقتهاش لاني انا هديها تشويحه، وهنشوف هنكمل ازاي سوا مع بعض واحنا بنعمل. او حتتين لحمه فايضين عندك وانتي مش قادره تعملي بيهم حاجه، تقدري تعمليهم في نفس الباميه، وزي ما تشوفي هنعمل ايه. دلوقتي هحط سمنه في الحله، بسم الله. سمنه بقى زيت اللي انت عايزه تحطيه. حطي بقى البصل، بسم الله زي ما انتوا شايفين كده. طبعا انا البصل ما بحبش اخليه احمر جامد علشان خاطر مشاكل المعده والكلام ده كله، فانا يا دوبك بخليه يدبل بس. انا بقى عشان ما اطولش عليكم، اول ما يدبل هاجي ارجع لكم تاني ونشوف هنكمل ايه مع بعض. لكم تاني حبايبي زي ما انتوا شايفين كده يا دوبك دبلت. انا مش هدخلها على الحمار اللي هو، هنزل دلوقتي بقى بالصلصه، بسم الله. زيت الطماطم كده، انا بقى هسيبها تستوي. كل اللي انا هعمله ايه بقى حبايبي، اللي انا هشوح الفراخ ديت بحته سمنه، معلقه سمنه، واحطها تتشوح. يا اما هدخلها فيها يا اما هسيبها لوحدها، بس انا هسيب الفراخ لوحدها. ده الطاجن انا دخلته الفرن ومستنيه اول ما دي تتسبك الطماطم على طول هنزل فيها بالباميه وفصين الثوم، وبعد كده هحطها في الطاجن وادخلها الفرن واوريها لكم الشكل النهائي حبايبي. يعني حبايبي زي ما انتوا شايفين كده بعد طاجن الباميه ما خرجته من الفرن، مش قادره اقول لكم. ودي الفراخ كمان انا اديتها تشويحه بمعلقه سمنه، واديتها كوبايه شوربه كانت عندي، سبتها خدت غلوه على النار، دخلتها تحت الشوايه وزي ما انتوا شايفين كده. ودي الطاجن بقى كان فيه عندي حتتين لحمه كمان اهو زي ما انتوا شايفين اهو، دخلتها جوه الطاجن. ريحه وشكل وطعم مش قادره اقول لكم. اتمنى الفيديو النهارده يعجبكم ويكون بسيط وسهل. اتمنى كل فيديوهاتي تكون بسيطه وسهله. اتمنى ان انتوا تشتركوا لي وتدعموا لي وتعملوا لي لايك وترفعوا لي من القناه وتدعموني كده فيها عشان استمر معاكم وبيكم واقدر افيدكم في كل فيديوهاتي. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله، فيديوهات كلها اقتصاديه وبسيطه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.